Now gold is not enough. السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا ملاح ان شاء الله، يا ربي تكونوا ملاح. خوتي راني مقريبي، راني نيفي، راني كاع رايح فيها كاع. المهم ان شاء الله ما تكونش كورونا. ربي يشافينا وربي يشافي كاع المرضى ان شاء الله، وربي يرحم كاع الموتى، surtout شيماء مسكينه غاطني والله. ردوا بالكم خوتي، هذا واش نقدر نقول لكم، ردوا بالكم. ما كنتش شوفوا، ما عندي حتى كتيبة، ما كتبت حتى حاجة على هذا الفيديو هذا ولا كاش حاجة زعما باش تقولوا راني موجد ولا راني نهضر من قلبي direct، ياك directement ما كاش direct، شعلت تليفون كاميرا راني نهضر sur place كيما راكم شغل اونلاين. المهم لحقتني واحد الحاجة خوتي وما كنتش متوقعها تلحقني كاع بكل سرعة هذه، يعني كنت متوقعها تلحقني حتى لحقت لها، لحقت واحد الموصل باش يعطيو لي هذيك الهدية، يعني على بالكم اللي نهضر دروك. ان شاء الله يا ربي نكون جيتكم خفيف في هذه المرحلة تاع 100K هذه. دروك رحله اخرى الى 100 الى مليون. ça fait plaisir، علاش لا ما نقدروش نلحقوها، علاش ما نقدروش نلحقوها، نقدروا لها باذن الله ان شاء الله. ولحقني لحقني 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 واخيرا لحقني، يعني كي كنت نجوز الباك كنت رايح الناس يجوزوا راح يريفيزيو كاع، انا رايح في الطريق رايح نكوموندي، رايح في الطريق نكوموندي في الدرع الفضي هذا. ما باليش كيفاش نقول لكم، الناس يجوزوا مخلوعين وانا فرحان ميت. هاو لحقني دوك. شحال واحد même pas شهر، même pas شهر، même pas شهر، واحد 3 سمانات هكذاك من الباك، احسبوا شحال ما باليش شحال من الباك. ايامات الاخرانيين تاع الباك كومونديتو الفما ولحقني بكل سرعة، يعني قالوا لي صحابي كاين عباد لحقوا حتى 700K، مليون abonnés باش عطاو لهم الدرع هذا. ça fait plaisir والله، يعطيكم الصحة شركة يوتيوب، ربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. ونشكر الجميع اللي دعمني واللي كان يكومونتي يتبع لي live تاعي. كاين عباد بزاف والله غادي واحد تحت ال privé يهضروا معايا ويعطيك الصحة، ربي يحفظكم ويخليكم لينا ان شاء الله. هذه البداية يعني نشرفوا بها شرشال، مدينة شرشال، ربي يحفظكم كاع ناس شرشال اللي راكم تبعوا فيا، ربي يحفظكم. ان شاء الله الى المليون مشترك ان شاء الله، علاش لا نعاودوها نعاودو نكرروها. المهم نروحوا نخليكم، ما نهضرش بزاف، ماشي موالف نهضر كاع في الفيديو، نخليكم مع نحلو الدرع هذا. حليته باش تعرفوا مليح، حليته ما قدرتش كاع يعني في ال live تاعي، روحوا لل live تاع اليوتيوب تشوفوا دوقاش حليته sur place، يعني هذاك الوقت اللي حليته صح يبان محلول، بصح شغل كنت ما كنتش معاون ندير فيديو sur place ونحلو، كان معايا صاحبي وما قلت له اصبر تشوف، حبست ما حلوش كاع، رحت تشوف فيلميني ونديرو لهم story وخلاص، ومن بعد نعاودوه شغل فيديو كامل كيما راكم تشوفوا دروك. لحقنا الموصل او لحقني ندير على اليوتيوب هذا، و خليونا نحلوها بالعمي. المهم bon انا كحليتو هكذا، هذه سلسلة تاع فضة انا درتها له، ما تنخلعوش ولا ما كان والو، هذه هما ما يعطيوهالناش معنا، درتها شباح برك، هذا ما كان المقجر تاعي. نروحو للصح، نروحو للصح. هاو خاوتي، هاو الدرع، هاو الدرع خاوتي، درع فضي، درع كيوي، ça fait plaisir، ça fait plaisir والله، لا ça fait plaisir، ça fait plaisir. لحقنا هذا الدرع هذا، وان شاء الله الى المليون ذهبي ان شاء الله. نخليكم مع هذا الفيديو خوتي، حاجة خفيفة، ما كان انا ما قعدتش wow wow لحقني بدرع ويدير حفلة ويدير عرس، plaisir برك شغل ليكم هذا. دوك نعلقوا في ال chambre تاعي، هذا ما كان. يعطيكم الصحة خوتي، ونخليكم مع الفيديو هذا ان شاء الله تزهقوا مليح. دعمونا les commentaires و les j'aime خوتي. هيا peace، السلام عليكم.